السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا الشيخ شمس الدين، شيخ شمس الدين، السلام عليكم. ما رأيك أخي في الإقصاء المبكر للمنتخب الجزائري في كوت ديفوار؟ سلام سي مراد بوطاجين. اسمح لي حفيظ دراجي، شنقول لك سي حفيظ وش نخلي؟ ركبوا علينا القلب، طلعوا لنا السكر، جابوا لنا الوسواس، جابوا لنا الخناس. ربي وكيلهم او من الجياح والفوا كي البقري يروحوا يشموا ال gazon ويرجعوا لديارهم، على بين رجليهم. ها شوف، دخلوا من الباب الكبير وخرجوا من الباب الصغير. هادو يجيبوا كحلوشه، هادو في رايك هادو يجيبوا كحلوشه. ربي كحل لهم الوجه ويصفر لهم الحنايك ويعطيهم الباسل، حتى البنك وما ينجموش يجلسوا عليه، كرعين المعيز تاع اخر الزمان هادو. ومعقبا على هذا الاخ حفيظ، نزيد نقول ان شاء الله ما زال عندنا اخوه ان شاء الله في المسابقه، ونقول ان شاء الله لخوتنا المغاربة والتوانسه والمصريين ان شاء الله يفرحونا وكاع يتاهلوا للنهائي ويفوزوا باذن الله بكاس افريقيا. وهذه contre على القوم الجياح اللي يخرجوا من ال premier tour.